Voilà. Très bonne Voilà. expérience. Ouais, Surtout vas-y. beaucoup plus on est là pour une action de reboisement. Ouais. On est très content. C'est صديقة l'occasion جارية. jamais donc de participer à Je remercie beaucoup l'association qui a tout mis quand même à notre disposition. Merci beaucoup. C'est une très belle Important. organisation. Puis on s'est revu malgré le climat et tout, mais le climat très important, c'est le climat relationnel, émotionnel et beaucoup plus encore une fois de nouvelles relations pardon, et de nouveaux adhérents, donc on est là pour beaucoup plus un repassement que j'espère qu'il y aura d'autres occasions comme celle-ci. ان شاء الله راح Merci يكونوا pour باذن الله. l'accueil Merci à toi et d'avoir pour, pensé à faire une vidéo. Voilà, Qui vous êtes restera bien encore occupés de une nous. Merci beaucoup de nous avoir accueillis chez vous. صحيت في l'accueil والchaleureux الماكلة بنين petit-déj بنين لعيبة العليثن. Ça m'a fait plaisir. Même ça il est gentil, ça m'a fait plaisir d'être parmi vous et j'espère chaque année on va le refaire. باذن الله. إن شاء الله. السلام عليكم، شكرا جزيلا على هذا الاستقبال، بارك الله فيكم. هي جمعية قرية إيوقورن اللي دارت ربوازمو هنايا في منطقتهم. جماعتنا كلنا ربما كانوا هنايا 8 أو 9 جمعيات من أجل غرس شجر الأرز اللي كانت بنجاح. باش نعطيكم بك الرقم، هو أزيد من 4000 شجرة، حوالي 4500، ما عندناش بالضبط الرقم، لكن يكون أكثر من 4000 شجرة. إن شاء الله اللي شاركونا بارك الله فيكم. إن شاء الله تكون ديجا هذه صداقتكم تكون حسنة إن شاء الله، تولي عليكم بالخير. درنا حاجة مليحة وبارك جوتيا سورتو على لورغانيزاسيون تاع لاسوسياسيون، كان طري بيان مع لي زاجون تاعها، سوا غارسون ايفي ما خص والو، كي الماكلة كي الباركينغ كي لو كومبمون اللي كان فيه العسة ايتو، النار كانت كاينه، جاز طري بيان. ميرسي بوكو، وان شاء الله نتلاقاو في ساعات الخير ونتلاقاو في جهه واحده اخرى. الله يدوم الخير ان شاء الله. امين يا ربي، كثر خيركم، مرحبا بك في اي وقت. عايشك، شكرا. مازال الدنوغال قال انا رقص مرتقلين ونقزم صغار ونزم صغار. يعطيك الصحه والله. صافي بليزير نسد وقرن السيو اون امبلونتي كرا لي زاربر ان شاء الله سنعاود سنيت ان شاء سور الله الكونتينات ان شاء الله. سليمان يني تكمل ايو غدا ماشي كنداين ان شاء الله هذا خدمني كي كاين كيدور هكا ندايا ديجا يا يو دي سرغن شدوا فوالا دونك oui. Donc je vous encourage davantage à continuer et ça nous renforce encore. Et le fait de nous unir à Kayine et d'échanges culturels. Voilà, les échanges à Yéné, c'est magnifique et merci. بارك في الاول بون عجبني القضيه اللي خدمه كايا. عجبتك تمشليتك زرير. وي انا سبحان الله فيها ربوزمون ربي في كدعوه سبحان الله. ما با بزوان سوا واحد ممكن نزاف نتا شوات. اي جوستومون باسكو يا دوتر كي يكزرن الهوايه بالك ديرونجي شويه كيف ديرونجي نو ديرونجي جوستومون بالخير بالخير. هكا اي اون اي لا طونك روندونير با بروتيجي لا ناتور. Pas uniquement pour prendre plaisir à partir de la nature, mais on doit prendre soin de la nature. Inch'Allah. Par ce genre d'action. Elle a beaucoup donné la nature pour les randonneurs. Bien sûr, alors, au moins, elle nous a gâtés. Déjà, on donne 0,001 pour la nature. Voilà. Alors... Le moindre geste, c'est de reboisement. Hein? Oui, c'est un devoir, c'est pas vraiment زعما ماشي نخدم الحاجه كاينين الحاجه وبليجات نخدم en réalité. Merci beaucoup. يعطيكم الصحة. Mounia aussi c'est une artiste. Petite artiste. Voilà. Je fais de la sculpture et des dessins et des trucs comme ça. Comme décor. Des installations contemporaines. Je chante parfois, je fais du théâtre parfois contemporain aussi. C'est toujours ce que je fais. Il y a la nature, la réalité, la sincérité et l'amour.
الحمد لله. Oui, c'est une jeune montante quoi. ميرسي بوكو. ان شاء الله ان شاء الله كمن نوالي الرافين في الحقط ان شاء الله ان شاء الله فودي كارزن اللي خدينا كينم ان شاء الله. ليسونسيال جروب كاع لي روندونور ولا فامي ودغاشي وكاع يعطيكم الصحه وكما يقول لك ان شاء الله نتلاقاو في ساعه الخير. وحكمنا اليوم ماسي ان شاء الله كاش خطره نديروا عبسه شابه. خير موسى يعطيه الصحه. بارك الله فيك. از تنوض تلقى القهوه قدام لاطونت بالباتيسري وما نعرف وشنو تفطر. الله يروح يعطيه الصحه. لا بريمير فوا جوزتها هكذايا يا بارك الله فيك. وبارك الله فيكم. صحيح صحيح. Alors, on a passé un très bon week-end malgré la pluie, mais c'était vraiment génial. C'était vraiment génial, même si c'est la pluie, mais on a passé un très bon moment. Et Anqla, il faut juste les inviter, on va revenir. C'était un week-end extraordinaire. يعطيكم الصحة. الخلاص اللي دزو اللي كاين عند سافون سيتي مانيفيك مما كنا تكتلهوا. على البروشين ان شاء الله يا رب. على البروشين. Bon, on a passé un week-end extraordinaire malgré la pluie, mais on a pu planter un bon nombre. Et moi je pense que cette opération doit être refaite, enfin initier des opérations au niveau du territoire national. Notamment la Kabylie qui est beaucoup plus touchée par les ravages de feu. Parce que une journée de feu, peut-être une forêt, mais il te faut 25 ans à 30 ans pour refaire une forêt. L'espace va se répéter notre باذن الله. ومرحبا يسونا وقتي وني عجب. يعطيكم الصحة. سيتي دو جور تري فورميدابل. كون يبارك ربي ان شاء الله يكونوا في ميزان الحسنات وياخذوا الشطر هادو ينوضوا الله يبارك. نعاودوا نوليو ان شاء الله نغرسوا ان شاء الله. نعاودوا لها تحت الظليله ندخلوا الظليله تاعهم. صح نعاودوا لها كي يكون حبل الملوك ما تكلفوناش. ما تكلفوناش. كاين الرمان اليوم. كلينا ولا كلينا. يعطيكم الصحة. تلقاو في ساعه ربي يبارك فيكم في رجال ونساء. بارك الله فيك. اسني بارك ربي لاسوسياسيون روندونور ايوا قرن. الور تات موسى الجروب وكلاني ميم لو فيلاج يوقعوا نعطيهم الصحه وكلاني ليفينمون ينجح طاس نعطيهم الصحه ميم لي وكاد دو سان شور كي ديال ليفينمون يعدى مليح نزاخيلا نشجور الحمد لله. Ça qui est dommage d'Agford, c'est la pluie, mais ça sera pour une autre fois, Inch'Allah. Une autre fois, Inch'Allah. Inch'Allah, نقول les événements مكذاكي. وثاني مثلا دعنا لكم هي ثكتنا إن شاء الله. اثنين مقراحة النغ، مقراحة النغ مدني ذي مقراحة ماشي قد ما ونسان. ذي مقراحة النغ لي روندونور. أعطيك نهضر عنسان. L'opération a été réussie normalement, comme je disais, il reste normalement 600. 600 لو كان ماشي ذاك فور كي بسات ساعات ان شاء الله. اسيني موسى دي بريباري جورني دي اورغانيزي جورني هادو حسنا السوايع نخدم ان شاء الله يا رب. يعطيكم الصحه ويخليكم تنميه العسل ودعنوني يا صحيح تماصي. ياسني بارك الله. وقال خير بني قدش تجميل تاقي والله يعطيه الصحه. تنميه دعنوا لكم ميدو سنه انا تدفع تاقي وقور. C'est avec un grand plaisir de rencontrer Massi ici. C'est un artiste. Donc ici, il la photo et la vidéo. Donc le mlaka. Oui. Quand la photo, je ne pas ça. Et alors, Charles de Claire Delquette, les amoureux de la nature, bien sûr. محمل تقمات donc il a قتل هذا d'accord. Oui, avec des actions, reboisement, de penser à faire des actions, des sensibilisations, à arriver à vivre zéro déchet. Et on le peut. C'est facile pour moi. C'est facile. C'est facile. Si on peut. Il suffit que de régler le marque éternel, on dépasse. اه وي يعطيك الصحة ومرحبا يسلمك يا عزيزي. تنمية يعطيك الصحة. اوه حبيبي صباح الخير. شوف ارواح لهنا ارواح ما تهربش يا حمزة. يا حمزة ها والله حكمتي. ما شرطوك. ارواح ليكيب تاع تراك باش يشفع علينا وقيت نسيتنا سالين. نبداو الكلمات تاعكم رافض لاميسيون. فاتت تري بيان سيرتو الروندوني الاخرى هذه في الجبل خرجنا لابلاص هذه فاتت في الشباب في الواعر. درنا روندوني تاع 35 كيلو ما شاء الله في خاطر اخويا سي ماسك. خلينا هذاك لافير هذه كله
لا تقديمه هذه. بارك الله فيك. المهم والله فاتت ميرسي لاطلع تاعنا. بارك الله فيك. ماغري الجو اليوم هايل. المطر ما خلاناش نكملوا الشجر اللي غرسناهم. غرسنا 3000 فيها بركه. الحمد لله. ان شاء الله يصلحوا ان شاء الله. ان شاء الله يتقبل ربي. ان شاء الله ربي يتقبل الجميع. ونتلاقاو في ميسيون اخرى ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. كما يقول عمي مراد كيفاش ميسيون ريوسيت اوبيراسيون ريوسيت. بارك الله فيكم. صحيح ميسيون قلعتنا تبارك نروح سنيني واخر نعطيكم صحة سي شغل كي تخمم كيكيا يخدم مقرن على كل حال واقي زمادنيني ذين يكون ديباسي ومعنى تتريسي 100%. وي الحمد لله. خدمت ونروح دنوسا دارون سيال ثما نعاون يكون اينو من زمر اين خدمم مذيغانت سي الخير يعطيكم صحة يعطيكم صحة. تلميتها طوما يعطيك الصحة وداك الشيء تلميت. مالغري لانتومبيري تصور الله غير روعة ما شاء الله من قريب بالريجيون. الله يبارك ونعاودوا لها ان شاء الله باذن الله تعالى. بارك الله فيك. يكون الناس البرج كاع. يعطيك الصحة. بارك الله فيك ماسي. بارك الله فيك. مولي يعطيك الصحة. Happy to meet you again. It's an amazing place. It's wonderful. We are here today in Yukon. So I will miss you. See you in next track. بارك الله فيك. ميرسي. تالموند حبيبي خويا الحمد لله نجحت العمليه البارح وكملنا اليوم كما راكم تشوفوا ويعطيهم الصحه الناس ايوا جمعيه دراري ايوا كامل الجمعيات اللي ساندوا جاو خويا والله رقموا بنا لاخر لحظه لاخر دقيقه ومازال راهم يقولوا لك ريح تتغدى يا خويا والله قد اخجلتمونا بحسن الضيافه يا خويا يعطيكم الصحه بارك الله فيكم. ان شاء الله خويا دوم ان شاء الله كامل اللي روندوني كامل اللي راح يورغانيزيو ان شاء الله نهزوا على بعضنا وهذا العمل تطوعي ان شاء الله يا ربي يكتبوا في ميزان حسناتكم كامل. امين. اللي حضروا يا خويا واللي ساندوا واللي عاونوا واللي قدموا ولو بالكلمه الحسنه ولو بالكلمه الطيبه خويا بارك الله فيك يعطيكم الصحه. صحيت خويا. ويا نقارو قير نفوك لا رومبوازمون نظام شحال نورمالمون 3800 كي كنا ان شاء الله هاد نتنيا النظام وين غير حوايج اقيا ذاكيا البيان بس نروم 1% الى ناتوريكي ما ينساش ان شاء الله. ان شاء الله يعطيك الصحه. تنمر ديكم حنا مصير. انا بارتيسيبي الحاجه كلهان ان شاء الله شاك يوان تسمى بان بوتين دايلا هذا يخدم شوال شبان تيقاد ان شاء الله يا رب. ولا شكم لا ناتيرا خاطر كتروح على الناتيرا نحو لنا. بارك الله فيك. يعطيك الصحه. يعطيكم الصحه. الشغل كي نخدم هكا كي مرة اللي حافظ ربي ونفكر ربي الصحة ان شاء الله. هذا ماشي الحاجة يحبس الحاجة يلحون توجور اللي غاشي غارس ان شاء الله. السلام عليكم. الزوف الاول ناس وقور كل كثلام بارك الله فيكم. اورغانيزاسيون ما شاء الله يعطيكم الصحة. لي زورغانيزاتور كامل يعطيكم الصحة ان شاء الله طرفوا ان شاء الله هادو على كوندوزو باذن الله. مرحبا. الزوج الشباب ديالي ويني في المفنون عين تخدمم دونك نفرح حتى سيسون ثم ساكن كنا تشيفنو موش نبنو كل شويه تشيفنو وجي سالفا نار تشيفنو هذه ثاني فيها قديش سي البعيد هذه ثاني يظلوني وقورن سينا دينا ثاني ثاني يعطيكم الصحه فين تخدمم افوزي كالزو ثم تقول يعطيكم الصحه يعطيكم الصحه لي زابيتون لا ريجيون كلي كومبري لي زابيتون دو لا جي وقورن. Donc l'opération, la première partie a été menée d'une manière vraiment formidable. Le climat était super. مدينا كويس مثلا مدينا سعداد دو بون مومون هادو حبابنا هادو دوكالنا ويدو ديكوفري دي جديد. دونك مالوروزمون الهواء ثوال تجاري نكمل بلا بلانتاسيون ان شاء الله هنا راه دوطر زوكازيون نمشي نخدم الخير تمور لنا دونك نرتي خدمه نحدو غتسالي ان شاء الله. بارك الله. نتخاف الاول كذا تجميلت ايوا قران نثاقي لو غوبوزمون يقخ منك سي كيك شوز دو مانيفيك ان شاء الله هذا ديالنا العاليه ان شاء الله وراونا ان شاء الله راونا هذه السنين ايوا نشتاقي ازكى ادخل من اكثر حذر مليح جوستومون ادي حمين ثامورت ادي حمين لا ناتور
مكادنيني غادا هذا تتوعي هذه السنين هذه السنين من نكون نزعن شكل شغل نأذنون أكثر دهين لا ناتشورا كنيلا قد هين دينا تزدقينس دهين أتمغور تمور في العالي تمور في العالي إن شاء الله لك بيل إن شاء الله أتفتو أكثر ما نشتاقي إن شاء الله دقيت تمنيا ناس تدرتي وقورا سنين يعطيكم الصحة تجميل أثناء سنة تجميل بياسيو نشتاقي إثلاوين سنة كويدي دفدن غورنا إوراش سنة كويدي قلان داقي في دي سنة ان شاء الله هذا ينيلهن ديني غزول في الاوان نصرح باك سوات مثلا غادي يرزان سيميا الجهه سنيني غنشوف سوان نعطيكم الصحه كان غدو ذم زعار قناه يعطيكم الصحه نكون سنينين تلميذ وين باسكو نضمي على غنشاكي العباد تسمى تسول زديان ان شاء الله تسمى غنتملي ذي سواع على متيكا ذاكيا ذي ميال الوقت نكون يوم المي غتساول لي روندون لي وقورن ميال الجهه قلق نغربون كستاغي لي فكي درزم غورنا كسما الوحشه الساقي اني لي يدون اندم مثلا ثاني مثلا وين قيم ديلهن الزول في اللوان العسلامة نون درتي وقران نصوفي سونا هي ثيكلت نتمنى مازال ندير نون تيكوالينا غندسم داغني مرحبا يسوني باش غيليف نقدر نكون ذاكين يعني السكوريزم بروبليم موني هو ازول ثاغات دقيق الصباح انا قلق ذاكي يثلم في كشيني يعطيك الصحه من الدوسير الغيبه ثم قوط تقول من لا لا سيبو سعاده ميرسي ثلمت يعطيك الصحه صح ثلمت مصير من قلا ذاكي نصرف فرحه مقارنه بالملا سكين قدرنا وقرن من درنا ثار جروب لي روندونور وقرن لي زامي دو لوناتور يمكن سان نصوض نظام اكثر 3000 لا صدرنا مقارنه قلاون المعاونه ياك شربين ديوسان مال روندونور مال لي زاسياسيون ديوسان هسا يمكن نعطيك نفوس نتاع نفوس المعاونه يمكن زدنا نحيون اذرا كنا هسه مثلا مرتم قران ثاني مرتك شربوني تسكين شربوني دفك نفوس تلت نفوس المعاونه ما تسمر ما تسدرين كان دفكنس الوقتيس عندنا ثاني مرتم وسام قران صحيح donc nous sommes le club scientifique génie électrique et énergie renouvelable de l'université de Abdelrahman Bira Vieillith parce que nous avons répondu favorablement à l'appel du groupe Wakoran, les randonneurs de Wakoran, باش ننزو الشجر وكندار باش نخمم بيفواك. On salue l'action et c'est un honneur à nous en tant qu'étudiants et citoyens d'avoir pu reboiser la belle montagne du Durdura. Merci beaucoup. نسلموا دوكا وجماعنا لي زامي دو لا ناتور ناغ لو جروب ديالهم زال 4000 شجره كنا دغن نغد حيون ادرامي وقورن لا دغد نكون يدين المدن نتسداوتنا الرحمن ميرا نغادي تغنايا تيغيميتي دنا يدسن اما رحمه ان شاء الله ماشي تيك تنقاوت مازال وسن ان شاء الله ازد نزيو دراغنا تندار ان شاء الله الزول فلاك ولا كشتي يتزوارا ودريني ثاني ثنوان يكونوا يدينيسين cette louable initiative que de participer avec vous au reboisement de ce bijou. Il n'y aura pas de demain. Celui qui a planté un arbre n'a pas vécu inutilement. Donc on est là pour répondre à tous les appels. في الخلاوينا في الغوافينا او نار تجميل تيكونوا كدوي ذاك يديه كان القديش كواساكيا ونيني ثانمير ثنون الفلاوين يعطيكم الصحه ميرسي بور لا بريزونس ميرسي بور ليد يعطيكم الصحه مليح يعطيك الصحه مرحبا يشوينا تو المومون ميدي جمله سلامه الزلف الاول مرحبا يشوينا الرياض قران نقرا العنصر كنت زرام اجراونا لي روندونوري وقران كان ديون القديش يذوم من شنو وشان يشدو الزومي ودراري وقران كاع غير ياك ثاني ميرث الاول يعطيك الصحه بون ثاني ميرث شير بندوسان يعطيكم الصحه كاع اللي جاو يعطيكم الصحه لا بروشون فوا ان شاء الله اللي عنده حاجه راني هنا ما كاش مشكل نجيو وثاني ميرث الاول لا بروشون فوا ان شاء الله صح